نشوف القصة اللي صارت. أيضا خلينا نقول دولة الرئيس أنه كل الأطراف اللبنانية يمكن بدها تسمع كلمة منك اليوم ليعرفوا بأي اتجاه لازم يتوجهوا. شوف شي بضحك، ما في إذا في رجال ورا شفته؟ شوف مبين. ايه مبين، ومبين تطليعته كانت مش كثير طبيعية، بس لك بتصير.